Salam alaikum, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va expliquer thermodynamique partie 6, partie de travail. Donc, là, غادي نشوفوا اشنو كنقصدوا بالترافاي الشغل بالنسبه للفلويد في السيستم ديال الترموديناميك. اذا غنعتبروا انه عندي واحد السيستم فلويد enfermé par un grand salle cylindrique، c'est-à-dire عندي هنا واحد الفلويد، واحد الغاز كاين في واحد الاسطوانه مسدود مزيان، وهنايا واحد البيستون نقدر ندفعو ونجرو كيما بغيت. اذا نعتبروا انه في هذه الحاله عندي البيستون في ايطا كان عندي بهذا الشكل، وفي ايطا 2 ولا عندي بهذا الشكل هذا، يعني انه هذا طرات واحد الكومبريسيون، حيت يقدر يطرا كومبريسيون او بيان ديلاتاسيون ديال الغاز. اذا هنا بغيت التعبير ديال الشغل. الى رجعنا للسيستم ديال الميكانيك، الشغل باختصار هو القوه مضروب في المسافه. اذا هنايا هو السيستم اللي عندنا هنايا في الشغل. اي بويسك هنا خدامين في سيستم انفينيتيزيمال، نقدروا نخدموا بدي دبليو ايكال كوا ايكال اف اللي هي لا فورس اكستيريور، واحد القوه خارجيه اف مضروبه في لا ديستانس باش تحركات اف، غادي نعتبروها هنا هي دي اكس، اف اكستيريور دي اكس. اذا دي دبليو كوم فو فويي ايسي الشغل كيساوي القوه مضروب في المسافه. اذا هنا بويسك غنعتبر لو سونس ديالي لهاد الجهه والقوه جايه لهاد الجهه، غادي ندير دي دبليو ايكال موان اف اكس دي اكس. واغلبيه الحالات كنخدموا بموان. اذا كنديروا موان ملي كنبغيو نتخلصوا في لي فليش كنعتبروه في السيستيم تيرموديناميك كوم سا. اذا لا بريسيون ما نساوش من جهه اخرى ان لا بريسيون هي شنو؟ هي القوه مقسوم على المساحه، كاينه ولا لا؟ دونك القوه اش كتساوي؟ كتساوي بي اكستيريور مضروب في لا سيرفاس جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. اذا هنا غنشدو هادي غنرومبلاسيو هذا، غنحصلو على التعبير الجديد ديال الشغل اللي كيساوي ليا موان بي اكستيريور في لا سيرفاس في دي اكس. وبما انه عندي انايا واحد المساحه والدي اكس يعني تحركت غير بشويه، دونك المساحه في واحد الطول كيعطيني في الوحده متر كيوب، يعني كيولي عندي حجم. دونك مساحه القاعده في الارتفاع كتعطيني الحجم. اذا جو بو رومبلاسي سا با دي في. دونك دي دبليو est égal moins PDV comme vous voyez ici. Bon, إذا هنا إلا بغيت كندير طبعا لانتيغرال وكندير موان بي دي في. Ça dépend هنا ليطا 2 هنا ليطا 1 comme vous voyez ici. إذا كنتمشاو من ليطا 1 ليطا 2. صايي. إذا نجيو دابا نهضروا على إمتى كيكون الشغل بوزيتيف والشغل نيجاتيف. اذا نعتبر راسي عندي هاد دياغرام، لاحظوا معايا اللي فيه بي في، نعتبروا عندي هنايا بي وهنايا في، ونعتبر عندي دو ايطا، واحد ليطا عندي فيها بي ان. حنا عارفين الا كان الحجم صغير الضغط كيكون كثير، الا كان الحجم كبير الضغط كيكون قليل. دونك غادي نعتبر هنا في ان. صحيح. اذا هذا نعتبر هذه الحاله، وتابعوا معايا باش نفهموا اشنو كاين فيها، لانه خصنا نفهموا بزاف ديال المسائل. اذا هنا نعتبروا ليطا 1، ثم غادي نعتبر بي 2 كوم سا، بيان سور حيت لا بريسيون قليله الحجم غيكون كثير. اذا الى اعتبرت انا سيستيم ريفيرسيل كوم سا، بون الا عندي انايا هاد لا كورب، الا دزت انايا لاحظوا تبعوا معايا، الا دزت من ليطا 1 ليطا 2 اشنو طرا للحجم؟ الحجم كيتزاد، الحجم كيتزاد. اذا بما ان الحجم كيتزاد الفرق غيكون بوزيتيف، وبما ان الفرق حيت في 2 غادي تكون عندي في 2، ما نساوش انه الا خدمت هنا غادي تكون عندي في 2 موان في 1. دونك في 2 موان في 1 اللي هي دي في اون جينيرال غادي تكون عندي سيبيريور غا زيرو، حيت هادي كبر من هادي. وبالتالي الا كانت بوزيتيف
وهذا بوزيتيف مع هذا موان، دونك في هذه الحالة الشغل هيكون انفيريور ا زيرو. صايي واضح. اما اذا كان عندي من هنا لهنا كومسا غادي تكون عندي دي في نيجاتيف وشوفوا، وبالتالي دي في نيجاتيف مع هذا الموان، دونك غادي تكون عندي الشغل غادي يكون بوزيتيف. وهنايا شفنا الحالات العامه ملي كيكون عندي بيان سور الشغل نيجاتيف وبيان الشغل بوزيتيف. نشوفوا الان الى عندي ترانسفورماسيون سيكليك. بون الى مسحت هنا لاحظوا وغادي تذكروها مزيان. اذا الى عندي انا ترانسفورماسيون سيكليك كومسا، هذه كتسمى ترانسفورماسيون سيكليك. الى كان عندي لاحظوا هذا واش هو عكس عقارب الساعه او مع عقارب الساعه؟ عكس عقارب الساعه. اذا كونتر لاحظوا كونتر سونس ديغوي مونتر دو مونتر. اذا عكس عقارب الساعه. الى عندي عكس عقارب الساعه تذكروا دائما ان الشغل كيكون بوزيتيف. اذا الشغل كوم فوي ايسي كيكون بوزيتيف، تذكروا جيدا هذا. اما الى عندي نفس يعني هابي هابي وعندي ترانسفورماسيون سيكليك وعندي هاد المره مع عقارب الساعه، عقارب الساعه كيدوروا هكا، اذا في هذه الحاله سونس يعني هذه مع سونس ديغوي، اذا في هذه الحاله كتكون عندي دوبل في نيجاتيف. وهذه ما بين الاشياء اللي خصكم تذكروها مزيان. اذا مع عقارب الساعه كيكون الشغل سالب، وعكس عقارب الساعه كيكون الشغل بوزيتيف. جيسبر كو vous avez bien compris. بون انا نشوف الان اشنو كيوقع للشغل في الحالات العامه ايزوتيرم ايزوكور ايزوبار. بون اذا غادي نشوفوا الحاله الاولى الى عندي ايزوبار. ايزوبار يعني ان بي كونستانت ما كتبدلش. اذا حنا عارفين ان الشغل كيكون عندي بهذا الشكل ناقص بي دي في. بيان سور انايا لا بريسيون كونستانت هذه غادي نديرو هنا في 2 في 1 بويسك لا بريسيون كونستانت يمكن لي نخرجها برات لانتيغرال. غادي تكون عندي بهذا الشكل في 2 في 1 دي في. بون دوبل في كتساوي موان بي في 2 موان في 1. اذا هذه هي الحاله ديال الشغل في ايزوبار. بيان سور هنايا الى بيان سور هنا قلنا لي نخدم باكستيريور وشوفوا، ولكن ملي كيكون عندي سيستيم ريفيرسيبل لاحظوا هذه هما سيستيم ريفيرسيبل كما شرحت في الفيديوهات السابقه. ريفيرسيبل يعني يمكن لي يرجع للإطار الاولى. جو بو remplacer tout simplement P extérieur par P. Donc c'est pas la peine d'écrire toujours P extérieur P extérieur. اذا نشوفوا هنا كيفاش كيكون عندي في ايزوكور يعني الفوليوم كونستانت. بون انا عندي دوبل في كتساوي بي دي في، ولكن بويسك دي في الفوليوم كونستانت دونك دي في ايكال زيرو، دونك دوبل في ايكال زيرو. اذا في هذه الحاله ترافاي كيكون نول حيت ما الفوليوم ما تبدلش. واضح. اذا هذا هو ايزوكور. الى رجعنا للبيانات ايزوبار بيان سور اذا كان هذا هو المعنى واش واضح. اذا كان هذا هو بي او في ايزوبار بي كونستانت دونك كيكون بحال هكا، حيت بي كتكون كونستانت يعني بي 1 كتساوي بي 2، ولكن في 1 كيتبدل. في هذه الحاله كيكون العكس، كيكون لي بيان بحال هذا الشكل. بي في كيكون فيرتيكال سيتادير بي 1 كيتبدل و بي 2 كيتبدل، ولكن الفوليوم هو في 1 ايكال في 2. اذا نشوفوا الان الى عندي سيستيم ايزوتيرم، وهذا هو اللي مهم بزاف بغيتكم تنتبهوا ليه الا كان عندي ايزوتيرم. اذا ايزوتيرم c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire température constante. Donc عندي double V est égal moins P dV V2 V1. مزيان. اذا انا بيان سور عندي لا طومبيراتور كونستون، مي كاين عندي اشكاليه هنايا هو انه ما كايناش
واحد لا خاص ما كاينش شي حاجه باش نكسبريمي بها هاد لانتيغرال هذا. دونك جو بو تو سامبلومون remplacer P, لاحظوا puisque في les gaz parfaits PV est égal à NRT, donc quoi? Donc P égale NRT sur V. واضح. إذا je remplace P par NRT sur V dV V2 V1. نخرج كل ما هو ثابت يخرج برا الانتيغرال. غادي نخرج موان NRT، غادي تبقى ليا V2 V1 dV sur V. بون إذا كملنا هنايا غادي تخرج ليا موان NRT. هاد الانتيغرال لاحظوا إلا تفكرنا مزيان الأصلية ديال dx sur x هي log x. إذا dv sur v هي log v ما بين v2 و v1. j'espère واش نشوفوا هنا باين. نعم باين. دونك جو بو كونتيني كوم سا. لاحظوا إذا موان nrt اش كيعطيني هادي log v2 موان log v1. ويمكن ليا نحيد هاد الموان إلا بغيت ونقلب هادو تولي ليا v1 v2. بون يساوي nrt log ديال v1 سير v2. حيت كاينه واحد الخاصيه كتقول لي انا عندي log x موان log y كتساوي ليا log ديال x سير y. وهادشي خصكم تفكروا شويه الدرس ديال لوغاريتم ديال بيريان في الباك اللي كنا شفناه سابقا. اذا هذا هو التعبير ديال إلا كان عندي bien sûr ايزوتيرم. j'espère que vous avez bien compris وكلشي واضح وما كاين حتى شي حاجه غامضه هنايا. مزيان. اذا عاده في الشغل ديال ايريفيرسيبل لاحظوا اذا عاده هذه غومارك عاده تفكروها الشغل ديال سيستيم ايريفيرسيبل هو ديما سوبيريور على الشغل ديال ريفيرسيبل. اذا يعني ان السيستيم اللي كيكون هو سبونطاني بغيطان ما كنرجعوش ليطا انيسيال كيحتاج لواحد الشغل اكبر من السيستيم ريفيرسيبل. اذا في هذه الحاله كنقولوا دبليو الشغل ديال ريفيرسيبل سوبيريور دبليو ريفيرسيبل. انا نشوفوا واحد لا بارتيكولاريتي واش فعلا الشغل هو فونكسيون ديتا ولا ماشي فونكسيون ديتا. بون اذا نديروا واحد المثال واحد لابليكاسيون بسيطه باش نعرفوا فعلا واش الترافاي هو فونكسيون ديتا او بيان نو. اذا نشوفوا هنا واحد لابليكاسيون باختصار واحد البارتيكولاريتي واحد الحاله خاصه. اذا نفترض انه بغيت نحسب الشغل من ا حتى ل سي. اذا بغيت نحسب الشغل دبل في من ا حتى ل سي. اذا كاين جوج طرق باش نحسب هذا الشغل. اذا نكتب هنا الشغل ديال ا حتى ل سي. كاين جوج طرق. يا اما نمشي ناخذ هاد المنحه من هنا حتى هنا سيتادير نحسب الشغل ديال دبل في ا حتى ل بي بليس الشغل ديال بي حتى ل سي. او بيان ناخذ المنحه الثاني ديال دبل في ديال ا حتى ل دي بليس دبل في ديال دي حتى ل سي. مزيان. اذا مشيت خدمت بالمثال الاول دبل في ديال ا حتى ل بي كنشوفوا هنايا عندي واحد ترانسفورماسيون ايزوبار. دونك في هذه الحاله هذه تبقى بي ان كما هي غادي تعطيني بي ان وغادي يعطيني في 2 موان في ان في 2 موان في ان. مزيان. ولكن هنايا عندي ترانسفورماسيون ايزوكور. دونك الشغل هنايا صفر حيت دي في ايكال 0. اذا دبليو ا حتى ل سي كتساوي ليا بي ان في 2 موان في ان. راه نشوفوا المثال التالي عندي من ا حتى ل دي ايزوكور. دونك هذه كتساوي صفر. اذا هذه كتساوي صفر بحال هذه اللي كتساوي صفر. ولكن الشغل من دي حتى ل سي هو طبعا كما كنشوفوا هنا ايزوبار. دونك غادي تكون عندي بي 2 est égal V2 moins V1 V2 moins V1. هنا كنوقعوا في واحد الجدليه في شكال كنلاحظوا انه الا مشيت خديت انا هاد الشومان كيخرج ليا بي 1 في 2 موان في 1. الا خديت انايا هاد الشومان كيخرج ليا بي 2. يعني لاحظوا هنا كاينه بي 1 وهنا بي 2. دونك واخا خديت طريقين مختلفين الشغل مختلف. دونك اشنو كنستنتجو الشغل لو طرافاي. اذا الطرافاي
dépendent يتعلق dépendent au chemin suivi يتعلق بالمسار المتبع وبالتالي اشنو كنستنتجو ان الترافاي donc n'est pas fonction d'état اذا ما يمكنناش نعتبروه دالة اذا فونكسيون ديتا ما يمكنناش نعتبروه فونكسيون ديتا لانه il dépend au chemin suivi لو انه لقينا كي بحال يعني il ne dépend pas au chemin suivi ديك الساعه نعتبروه فونكسيون ديتا. J'espère que vous avez bien compris هاد البارتي ديال الترافاي. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. تسناونا في بارتي 7. السلام عليكم.